السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ اتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة مزيانه يا ربي. اليوم ان شاء الله خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم خارج الوطن وداخل الوطن. كنقول لكم مريم الزكاديه كما العادة، راه مشات العروبية وديال الزيده، راه كرموس الصبار، ها انتم الهندية راها طيبة تبارك الله، وشي كرموس على مزيناتو. ها انتم، انا ضروري نمشي نسجل معكم فيديو. ها انتم الكرموس كي داير تبارك الله على مزيناتو. غنحيد وغنعمر واحد الصيل، وغدا ان شاء الله غنمشي لداري وغندي المول الدار هاد الكرموس ان شاء الله يا ربي. ونتمنى لكم تتم الصحة والسعادة وعطله سعيدة نتوما وعائلاتكم ووليداتكم. هاد القراصه راه عادية ديال الحديد نصيبه، راه الصراحة ثقيلة في التحيد ديالها، موالفه كتكون عندهم ديال القصبة، ودابا عندي ديال الحديد شوية ثقيلة، ملي كنحيد بها واخا هكاك، حيت انا كنعرف نحيدو الصراحة مدربه، واخا تكون ما ديال الحديد نحيد بها. ايوا واش غنديرو؟ ها انتم اخوتي وخواتاتي، شي كرموس تبارك الله، ما شهيتكم ولي شهاتو، تسمح لي في هذا الكرموس. كنتمنى تكونوا حدايا ونعطيكم منه وندوقكم، والله العظيم البنات اللي تشهد الكرموس ما كرهتش يكون حدايا ونعطيه منه. ها انتم والله هي حلفت حلفه الدركه عاطي راسها لهيه، حلفت حلفه ما ولكن غنحيدها. ها انتم شفتوا، ها انتم بقاو معايا ان شاء الله وتنحيد الكرموس ونوريكم. ها انتم خوتي وخواتاتي، نعم في جت هاد القراصه ديال القصبة، ها هي يا هاد القراصه شوية خفيفة وكتحيد مزيان، كيما ديال الحديد شوية ثقيلة. ها هي دابا دي واسعة كتحيد داغي باش نسربي. ها انتم صراحة القراصه ثقيلة بزاف، كتجي صعيبة شوية في التحيد. ها انتم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اخوتي وخواتاتي، وما تنساونيش خطكم من اللايكات فضلا ليس امرا، والله يحفظكم ليا والهلا يخطيكم عليا ان شاء الله يا ربي، وتتمنى الله يوفقكم وعطله سعيدة تتما، تكونوا ان شاء الله سعداء صحيح مع وليداتكم وصحيحتكم وعائلتكم، تكونوا فرحانين يا ربي. ان شاء الله تتابعوني والفيديو ان شاء الله تتسالوا الفيديو معايا. ها انتم الكرموس راه داير العشية، ها خوتي خواتاتي راه العشية هادي، بقاش نعرف يبان لي الكرموس مزيان، مبقاش الشمس دابا راح الليل شوية. هادشي فين وصلنا لنا. المهم راه غادا نجيو معاكم نديرو فيديو تاع الكرموس ضروري، انا موعداكم قلت لكم راني غادا نسجل معاكم فيديو ملي غيطيب الكرموس. انا بقيت واحد 10 ايام في العروبية، بقيت يلاه بدا كيطيب وبدا غيطاب مع الحرارة تاع الصهد، بدا غير بدا كيطيب. المهم غنديو الباروك نقلبوا على الكرموسه فين ما كانت فين ما كانت طيبة غنحيدها. هانتوما شوفوا هنا نقلب هنا، هانتوما شوفوا معايا السطر، هانتوما عجبني ديال الكاميرا، شوفوا السطر شحال حيت. هانتوما انا قريب ناصو، انا سايرة كنحيد سايرة كنقضي في حاجة تبارك الله. هذا دابا شاد الطريق، طريق السلامة، وصلنا بخير على خير يا رب. غادا هنايا الدوار، الدوار الزايدة، غادا معكم طويلة، غادي بيا الأخ ديالي من مدينة بن سليمان. نتمنى لكم الصحة والسلامة وسفر تتم سعيد إلى ليكم جميع المسلمين يا ربي. ابقوا معايا حتى نهاية الفيديو. دابا شدينا طويس غادي نوصلوا للدار ان شاء الله باذن الله. هنا هاد البلاصة هنايا الناس كاين واحد الجوطيه بيع وشري وعلى قرن الشارع، وكان قريب للدار عندنا واحد السوق الساعة حيدوه، بقات هاد الجوطيه هنايا على قرن الشارع. ايوا حنا غنلحقوا باذن الله. ايوا راه كاين بزاف لكم نوصل للدار. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي وخواتاتي، انا جيت وصلت للدار ديالي. نتمنى لكم صحيحتكم وطول عمركم يا ربي، ودوزتوا نتوما عطله سعيده. انا غنشارك معكم الكماله تاعت الفيديو ونكمل معكم شي كريميسات انا جبتهم ضروري. انا ملي كنمشي للعروبيه، نمشي للباديه، ضروري كنجيب الكرموس الهندي. ايوا بقاو معايا في كماله الفيديو. وكنقول للبنات والجميع اللي كيتابعني، انا سمحوا لي والله العظيم الا ما كانت عندي ال connexion ما كايناش. البنات تما في الدوار تاع الزايدة راه عندي انوي ما شدتش ليا وعرفتوا الواتساب. رانا كنقول للبنات والولاد واللي كيدخل عندي الواتساب كنقول ليه اسمح لي، راني ما قدرتش نجاوبكم ولا نهضر معاكم. راكم عارفين انسان بحال مشى تقطع به الحبل كما كيقولوا على ال connexion. ال connexion الصراحة كتونسنا كتساعدنا. يلاه سمحوا لي اللي ما جاوبتوش في الواتساب يسمح لي، هادشي اللي كاين. انا اليوم ان شاء الله انا جيت وغادي نهضر مع كلشي ونجاوب كلشي ونتصل بخوتي وخواتاتي واللي كيسولوا عليا. الله يخلي لكم صحيحتكم وطول عمركم يا ربي. يلا تابعوني ونكمل معكم الفيديو. هانتوما كرموس الهندي الزعبول، هانتوما شوفوا كي داير تبارك الله على مزيناتو، ونتمنى يعجبكم. واللي تشهاتو تسمح ليا، ولا اللي تشهاه يسمح ليا. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. انا غنبدا على بركة الله النقي قدامكم ان شاء الله، تشوفوا بعينيكم. بسم الله على بركة الله، نبداو على الكرموس ديالنا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اصحابه اجمعين. ها انتم الكرموس تاعنا خوتي خواتاتي، راه على مزيناتو وراه كيشهي وزوين الصراحة. ايوا ضروري من العام للعام نمشي للبلاد ونجيب حقي منه، ضروري ناكل تما وعاد نجي للدار ديالي ونجي لمول الدار تاكل حقه وندوق منه. يعني اللي قريب ليا راني كندوقو. هادشي اللي كاين. البنات اللي كنعرفهم راه كندوقهم في سبيل الله ضروري. ديال الوليد هذا الله يرحمه ووسع عليه، جدت عليه الرحمة، خلوا لينا هاد الكريميسات نترحموا، وقال لك ضروري خليو لي الدرك ما تحيدوش نبقى نترحم عليه. ولكن هاد الكرموس راه قليل اللي كتلقاو عندو، راه كيدي ميزانية كثيرة، راه هذا غير بالدواء باش كيبقى. الناس كلهم مات ليهم اخوتي الله يزيد في صحيحتهم ويطول في عمرهم، هما اللي كيشريو ليه الدواء باش كيداويوه. راه ما يمكنش ما كانش الدواء راه ما غاديش يكون. انتم عارفين البنات اللي عارفين، يعني البنات اللي عارفه الفلاحة وعارفين داكشي العروبية، راه غيقول داك الصبار راه كله مات عند الناس. لحقاش هما اللي بغاو يديروا ليه الدواء راه يقدر يبقى، ولكن الدواء ديالو غالي شوية، ما غاديش يقدروا يبقاو يكون يقاوموا في ادوية. والله الا تقول بحال الانسان هاد الدواء دارو هاد الكرموس ضروري خاصكم تداويو عاد باش يبقى، ولا كلشي مصروف. ولكن واحد مولف واحد الحاجة ما كيسخاش فيها الصراحة، كيبقى يتقاتل معاها وصافي. اش غيدير واحد؟ ما عنده ما يدير، الصبر وصافي. يلا نخليكم على الفيديو حتى ان شاء الله نكمل الكرموس تاعي. وها انتم اخوتي خواتاتي، حنا نقينا الكرموس تاعنا. ها انتم شوفوا كي جا تبارك الله راه غزال. ونتمنى لكم تاتوما الصحة والسلامة والسعادة، وتاكلوا هذا الكرموس ان شاء الله في ديوركم يا ربي. يلا بالسلامة عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله غندوق معكم. بسم الله، يلا bye bye عليكم.